اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. ربنا قصدناك بحاجاتنا وبك أنزلنا فقرنا فلا تخيب رجاءنا. اللهم اجعلنا ممن دعاك فأجبته وممن توكل عليك فكفيته وممن تضرع إليك ورحمته وممن سألك فأعطيته. اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وبك خاصمنا. فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم اغفر لنا، اللهم ارحمنا، اللهم تب علينا، اللهم يسر أمرنا، اللهم احفظنا، اللهم تب علينا، اللهم اجبر كسرنا، اللهم تول أمرنا، اللهم بيض وجوهنا، اللهم حرم على النار أجسادنا. اللهم تب علينا، اللهم ارحمنا يا غفور يا رحيم. اللهم إنا نسألك الفوز في العطاء ونزل الشهداء وعيش السعداء والنصر على الأعداء. اللهم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا مجيب دعوة المضطرين. اللهم ارحمنا رحمة من عندك تغنينا بها عن رحمة من سواك. اللهم إنك تعلم سرنا وعلانيتنا فاقبل معذرتنا وتعلم حاجتنا فأعطنا سؤلنا وتعلم ما في نفوسنا. فاغفر ذنوبنا واستر عيوبنا ويسر أمورنا واستر عوراتنا وآمن روعاتنا واصلح أولادنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب والدينا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب والدينا من النار يا رحمن يا رحيم يا غفور يا ودود. ارحمنا رحمة من عندك تغنينا بها عن رحمة من سواك. اللهم اصلح أحوال المسلمين.